الدعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة يا من ترجو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مساكم الله بالخير جميعا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين. شرف كبير جدا تواجدي معكم يا أهل أبها البهية. يعلم الله أني فرح وسعيد من يوم جاتني الدعوة إلى الآن، وأنا مبسوط وفرح. الشيء اللي وصلت له الآن ما وصلت له لفضل من الله سبحانه وتعالى ثم فضلكم جميعا، والذي لا يشكر الناس لا يشكر الله سبحانه وتعالى. المكان الآن اللي أنا وصلته شرف كبير لي أنا، خاصة مع شيوخي الكبار واللي نعتبرهم آباء لنا وقدوة. فمرعي لما وصلت للمكان اللي أنا فيه الآن كان في أسباب. ما وصلت للمكان اللي فيه إلا بأسباب. أولا توفيق الله سبحانه وتعالى، وثانيا دعاء الوالد ودعمه لي. تعامل الوالد معي صراحة تعامل جميل جدا واحتواني. هذه نصيحة للآباء أنك تحتوي ابنك قبل لا أحد يحتويه. فأشكر الله سبحانه وتعالى، ثم أشكر أبوي مصلح بن سعيد الحارثي اللي صراحة هو صديقي الأول وهو داعمي الأول. ما عليك سود. الشيء الجميل اللي استفدته من الكيك أو يعني بالعامية يعني بشكل عام من الإعلام الجديد، أني تعرفت على شخصيات جدا كنت أتمنى أني أشوفه على الطبيعة، والحمد لله فضل من الله سبحانه وتعالى أصبحوا أصدقاء لي وبيني وبينهم تواصل يومي. شخصيات كنت أعتز أني أسمعه وأشوفه في التلفزيون وأفتخر به. واللي توجه المحافظ أولا، ثانيا غريزة في الإنسان يحب الشخص اللي أمامه من الله سبحانه وتعالى. والله العظيم مثل شيوخنا الأفاضل كنت أتمنى أني أشوفه بس وأتصور معه. بفضل من الله سبحانه وتعالى الآن أجلس معه وأسولف معه وأضحك وأدردش. هذا فضل من الله سبحانه وتعالى. الشيء اللي وصلت له يا طوال الأعمار تعبت إلين وصلت له. في البداية أنا ممثل مسرحي في المدرسة أولا، بعدها ستاند أب كوميدي في الاستراحات في المجمعات الشباب الخفيفة، في كانت بدون إعلام، كانت محصورة على أشخاص معينين، كنا نضحك ونستانس وكذا. لكن لما كبر الموضوع في راسي كلمت الوالد قلت يا أبوي أنا ودي أني أطلع في جمعية الثقافة والفنون وأشارك معهم في المسرحيات وأشارك معهم في الإعلام كظهور إعلامي. قال لي يا ولدي شور أبوك طلعه، ابتعد عن الأمور هذه، تراك إن دخلت ما عاد بتقدر تطلع. قلت يا أبو سلطان العلم سلامتك، أنا عندي رسالة ودي أوصلها، طلبتك. قال تراني طالبك أنا أنك تسمع كلامي وتقعد معي في البيت. قلت على خشمي. جلست لين كملت المدرسة. يوم كملت المدرسة وتخرجت ورحت توظفت في الرياض. ما قدرت أصبر. الواحد طال عمرك في قلبه غل، وربي أعطاني الموهبة. وش بك تضحك؟ ما قلت شيء ضحك، باقي تونا الحين بنسرد. المهم يا طويل العمر مالك بالطويلة، كان الشايب يا طويل العمر يحجر لي، حتى في أخوياي
ياخذني معه يوديني، اروح العب كوره يروح معي، يلبس رياضه ذاك الشعاع جزمه الشعاع الله يكرمكم، ويلبس السروال الاخضر الله يطول عمره ووالديكم، ويقول معك بلعب كوره. قلت يا ابوي لا تكسر علينا، قال لا بلعب معك. فكان صديقي الصدوق، في اي مكان ابغى اروحه دائما معي. فسكر علي جميع الابواب الين تخرجت من الثانوي، من اولى ثانوي 4 سنوات طبعا دبلوم، ورحت للرياض. يوم وصلت الرياض عند عمي هناك الله يطول عمره من يسمع، قلت ما معك، يا اما انك توظفني يا اما اني بنشر في الرياض نشرتي ما عمرك قريتها في عوالك ولا في عوال الرياض. قال تدري، وكان شعري لهني من عوال الطائف عرابجه. المهم طال عمرك جلست طال عمرك مع عمي شهرين، كل ما راح الحلقه تاخذني معه، وكل ما راح لسوق الجربوع الغنم خذني معه، وعبابي تقول اني عامل. يا عم مالك عقرتني ما بتوظفني علمني. قال لا لازم اصقلك. تصقلني ايش؟ مصقول إن جاهز جيتك. قال لا لازم اني اصقلك واشوف وش اللي وراك وش اللي دونك. قلت هيا معك. جلست معه 6 شهور، ثم طال عمرك رحنا لين توظفنا بيض الله وجهك، ثم توظفنا، ثم رحنا طال عمرك، ثم جينا. اما اخر شيء طال عمرك كلمت ابوي قلت يا ابوي انا في برنامج جديد انا اللي اتحكم بالشغل كله. قال وش هو؟ قلت حمل من الاب ستور برنامج اسمه كيك. قال لا تسوي شيء لين اشوفه. قلت على خشمي ومن يسمع. المهم طال عمرك حمل البرنامج وشاف البرنامج وشاف اخواتنا في الله في البرنامج، وشاف طال عمرك ذيبان ذا يقول الله وابوك وامك. قال اقول لك لا اشوفك تصله. المهم بالمداخي الين وصلنا وفتحنا حساب. قال هياني وياك المسيقه وياني وياك الحريم. قلت على خشمي. وهذا طال عمرك بفضل الله سبحانه وتعالى. ليش؟ لأن الوالد وجهني منذ الصغر، وهذه مسؤوليتكم يا أبائنا صراحة. الواحد عليه مسؤولية كبيرة. بعضهم طال عمرك يخلي يشوف ولده مع فلان مع فلان، ما يدري من هو فلان هذا، قدامك بيصير محترم لكن خلف الستار ما تدري وش يصير. فلازم تحدد توجه ابنك، أنت مسؤوليتك أيها الأب. والله العظيم إني لكم ناصح، مثل ما أنا أب أتحمل مسؤولية أنتم أيضا تتحملون مسؤولية. فصادق ابنك قبل يصادقه أبو دغش ويروح يعربج به في الشوارع، ليه ما تصير صديقه أنت؟ في المهم حقدوا علي الشيبان. طلعت على برنامج الكيك. طبعا أنا ممثل مسرحي، بما أني ممثل فأي ممثل حقيقي هو الذي يحمل رسالة لمجتمعه، لأخوانه، لأمهاته، لأخواته المسلمات، هو اللي يحمل. هذا الممثل الحقيقي، وهذا سبب نجاحي بعد توفيق الله سبحانه وتعالى، لأني أحمل رسالة. ما طلعت تو الكاميرا وأجلس أستهبل وأسب فلان وأسب فلان وأتريق على فلان وخشمك صغير وخشمك كبير. أنا أتكلم في شيء يهمنا كمجتمع محافظ، يهمنا كمجتمع مسلم يخاف الله سبحانه وتعالى ويتبع سنة محمد صلى الله عليه وسلم. فأسأل الله سبحانه وتعالى مثل ما جمعنا في هذا المكان إن يجمعنا مع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم في جنات الخلد. قولوا آمين. اللهم صل على محمد. في شيء أنا شاغل مخي من أول ما جيت المخيم. أنا والله العظيم أكره شيء عندي في الحياة إني أطوي الزولية، أجلس عليها 2 ساعتين. فأسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والسداد لمن عمل على هذا المشروع البناء، وهذه مشاريع تخدم الأبناء وتخدم توجه الأبناء بالأصح. فمثل هذه والله العظيم إني أكرهها، الزوالي ذي المرصصة أجلس أرصرص فيها. فهذا يعني لله سبحانه وتعالى ثم لخدمتكم. هم ما يبغون منا ومنا كلنا جميعا إلا الدعاء. ادعوا لهم. وأخيرا وليس آخرا أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينصر إخواننا في سوريا، قولوا آمين، وأن يشد أزرهم وأن يوفقهم لما في خير وصلاح،
وأسأل الله سبحانه وتعالى أني كنت ضيف خفيف عليكم. جيتي أنا صراحة ما حضرت شيء، جابوني قالوا ضيف شرف، ما أدريت إلا هنا الله يسامحه الأستاذ المرزوقي قال لي تراك بتشارك، ما جهز شيء، لكن أسأل الله سبحانه وتعالى أني قدمت شيء يرضي الله سبحانه وتعالى ثم يرضيكم، وصلى الله وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية، خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم